الامتحان ترى قد يصير بيمن بالخير، وش تريد تسميه سميه. مثل ما واحد الله يكثر فلوسه، فلوسه هواية يصير، هو فقير، فد مرة صعد وصار شنو؟ لورد من اللوردات. ذول بعضهم ما يتحملها بعد، يقوم يمشي شنو؟ تدري شلون بعد يمشي؟ اللي ذي بجيبه فلوس ولا يسلم علي وعليك ولا هذا. اكو يوم ما اكو يا اخي. فيكون واحد همات يلتفت، مو انه اذا فلوسه كثرة يصير بهذا الشكل، لا بالعكس. انت اذا تريد قل له يا ربي كثر فلوسي بالخير والعافية، هاي لا تنسى، وخليني اساعد واصرفهن في سبيلك. ايش قد حلو بعض الاخوان يحكوا لي ان بعض المؤمنين اكو مساعداتهم للفقراء للايتام، يواشا بهدوء، هذا حلو يا اخي العزيز. لو بعضهم لا، امتحانهم بمن يصير؟ مقام يصير، هو ما كان شيء بعدين صار شنو؟ مدير ناحية، ما أدري صار قي مقام، وإذا صار وزير بعد شلون، وأكبر وأكبر شلون. هذا هم ما تورد امتحان، ما يتغير بعد ذلك، يبقى كما كان سابقا. هاي ترى امتحان صعب، حتى أنا همات إذا استلمتها ما معلوم بعد صداقتنا تحفظ، فيكون نلتفت إلى هذه القضية.